البارود وهاف يسي ولا ها فرنسا دوعيش الأخبار، ها فرنسا دوعيش الأخبار. البارود وهاف يسي ولا ها فرنسا دوعيش الأخبار، ها فرنسا دوعيش الأخبار. الجزاير وهاتفها ولا فوس ذك فوسيولي الفجارة، فوس ذك فوسيولي الفجارة. البارود وهات يسي ولا ها فرنسا تعيش الأخبار، ها فرنسا تعيش الأخبار. بنورس فرقان رسلاحة وابو العذ يثري يتلاحى، وابو العذ يثري يتلاحى. البارود وهات يسي ولا ها فرنسا تعيش الأخبار، ها فرنسا تعيش الأخبار. فرنسا تسوي الأمرارة يظن ومبرنو عاد ومارة، يظن ومبرنو عاد ومارة. البارود وهات يسي ولا ها فرنسا تعيش الأخبار، ها فرنسا تعيش الأخبار. برجاز سكنان إدرارة تجينا فرنسا حيارة، تجينا فرنسا حيارة. البارود وهات يسي ولا ها فرنسا تعيش الأخبار، ها فرنسا تعيش الأخبار. البارود وهات يسي ولا ها فرنسا تعيش الأخبار، ها فرنسا تعيش الأخبار، ها فرنسا تعيش الأخبار. تنميرت مقارنة تقششين أفوس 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 أيادا أفوس. تنميرت مقارنة غاف السدايا كينيا يشبحن سواطا سيدي سمكتاين تاها ثلاثي مثلا غادي توالين لو انا كيان سمكتاي وسان اين كو سعدان دي تيراولا ثمورت الجزائر ثغالا غد ان كونيا ايواراش تقشيشين المزيان اركازن تلاوين وزكا نغلا. وانت واش قلت في الغنايه؟ عطي لي رايك. الغنايه عجبتك؟ بزاف شابه وعجبتني هايلة، على خاطرش قلت لك علاه. على خاطرش راهم يهضروا على الثورة تاعنا، وحنا الاطفال هذوما لازم يعرفوا الثورة تاعنا ويعرفوا اللي شاركوا في الثورة، الشهداء ربي يرحمهم ان شاء الله. ربي يرحمهم. وان شاء الله ان شاء الله ثاني تكون عندهم chanson واحدة اخرى شابه على هذه. ان شاء الله. وانت قل لي سمسم واش تعرف على الثورة الجزائرية؟ نعرف على الثورة الجزائرية بزاف كما قريت انايا. بزاف الثورة، نعرف وقتاش اندلعت الثورة، وقتاش دينا الاستقلال، وكاين شهداء نعرفهم وربي يرحمهم ان شاء الله. ان شاء الله. إنيد باش سنتين هذاك هو راه شاكو كيقلاني ذنا وذا غادي يتوالين داغن. اش سنتين هذا في ثمورس. اش راح نتوصل؟ اشني تمرتنا تلا تبها، يلزم نتهلا على خاطر الشهداء داير المجاهدين اللي كانوا الجهاد تطورت، يلزم نكون الاثنين نغوجه. نكمل فريفنس لك؟ واش نزمر نكمل فريفنس؟ واش نزمر نكمل الجهاد نسن باش نقدروا حنا كصغار كجيل جديد نزيدوا نكافحوا وننضحوا باش تطلع بلادنا، باش بالعلم وبالدراسه. انتم كامل راكو تقراو كون واكك قارنك صحونا لي غرفازن اثلمذم ادفغم في الطبات وزكا تمورت الجزائر، ادفغم دي سلمذن تمورت الجزائر، ادفغم دي موسناون تاني les chercheurs ياك العلماء نتمورت الجزائر. ايه يضغى يمد نمسلايا في حريشه كينين تموسني ادنو غال اريوث تجديث. تزقات تسيلينا les hashtags مزيانين ثاقيني تيني غير الصحفاظ تثليث l'anglais نتعلموا انجليزية مع شكون؟ مع الشابة وكنت زينت لنا ميسي زينب افو زيارش. Hello, hello. Good morning to you. Hi Mrs. Hi. I came today with my backpack, المحفظة. Do you know what do we call it in English this? Slongly. كيس نقار slongly ثاي؟ هيا ويس عندنا réponse، ويس عندنا réponse. اسف كارا ميكرو 1 minute Mrs. هكا voilà. Bag. Oui. Bag. We call it backpack. Backpack. Back. Backpack. Yes, great job. Thank you. Mrs زينب. Yes. Remind me سمحتي كان انكي تسمى la rubrique كيني من درت تسمى تيغاوسيوي. La rubrique. كي تسمى كاين la rubrique كيني؟ Smile and learn. Smile and learn. Yes. Voilà انا المد Smile and learn. صنصة. Voilà. Yes. Donc smile and learn تجد la rubrique Mrs زينب اكتلين ديما يبنا. Donc ازاكي Mrs زينب we're going to learn what we have on the bag. Yes, what we have in the backpack. Okay. Donc الادوات المدرسية صار. أدوات مدرسية، أيوة. D'accord, très bien. هي الساعة لازم présenter غيماني. Hi. My name is زينب. نتش teacher اللغة الإنجليزية. ما انتي نتش؟ Mrs? Yes. Hello to you guys. So now I'm going to introduce things in my backpack. This is my backpack. Do you like it? تعجبهم الحقيبة المدرسية؟ شبح. تعجبهم مليح مليح؟ خلاص. مالي ميرا تزما. I will open it for you and let me sit Take a down. seat. Thank you so much. You're welcome. I'm gonna open it. أترزمة. What, Simpson? Simpson. Oui. Let me talk with my children. جاي قلت لي غير my إمزيان. انا انجليزية شوية. خلاص معي الجاي. نتعلم معاك انجليزية. خلاص. صح. قيم قيم. نبدو. Stay. لا تقع أنت. Stay. اسم النس مقلمة يا أخي. اسم النس مقلمة. صافي سلونغلي ما كيسنقع. شك وشاف الميكرو وين؟ فلا وين؟ الميكرو. ميكرو هذا انا وحر شنو نقول يا راسك صافي لي ولي. Pencil case. اسمك؟ Pencil case. Yes, great job. Thank you. Good. اسم النس pencil case. اسم النس؟ Pencil case. اسم النس؟ Pencil case. Great. Mrs سمسم ويفي مارا. You have to repeat. سمسم. اسم النس ثاي. Pencil Pencil. Case. Great. So I'm going to open my pencil case and what do we have here? What do we have here? Simpson, you're gonna help me. أي تعاونت يا أخي. أي تعاونت. شوية بك. So, first thing first, we have this. آلة حاسبة. Yes, آلة حاسبة. آلة حاسبة, we call it in English. No, it's in French. C'est الفرنسي ثاي. أنا c'est الفرنسي calculatrice. يا أخي فلا. Calculatrice en français. Yes. C'est Mrs. Oui. So this is in English, we call it calculator. Calculator. Say it with me. Calcul. Calculator. Great. Calculator. Calculator. سمسمي سمسمي نيتي حلا لازم تعاودهم. Calculator. Great. سمسم الطف. واحد. ميرا نبدو سياي. ياي قرناسن les feutres. صحيت. قرناسن les feutres بصح en anglais we call it highlighter. Highlighter. Say it again. Highlighter. Mrs زينب دقيقة سمحي highlighter كي كسنا في الميك اب. صح. صح يلا highlighter makeup. يلا highlighter نكتب this دي ورقيت صافي نتك this دي ورقيت صافي نكتب this هما نكتب مليح ومن بعد نرسم. Surligneur. Surligneur قرنا c'est. Donc surligneur, highlighter. صحيح. إميرة نحوس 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 سنة. What is this? What is this? كيف؟ This is in Arabic or in Shawi. عندك تفتح ميكرو، عندك تفتح ميكرو. Voilà. Ciseaux. United States تعرف؟ Mais مقاس. س l'anglais عاودت؟ We call it scissors. We call it Scissors. Great. Filla, please help Yes, of course. me. صح it's dangerous ولعبوا ثلاث يسنويني parce que c'est dangereux. Be careful. Be careful, huh? Scissors. راح نجرحن. Are dangerous. Okay, now we have this one. غير نغتاي. We call it ممحات. س l'anglais we call it سمسم ولي كان مسعنا ميكرو كي دي هنا. عملنا الميكرو. عاونا الميكرو. اه انتو ميكرو ينفدي هنا. هيا سمسم يلا يلا عطي لها الميكرو تجاوب يلا. We call it Eraser. Eraser. عاودت. Eraser. Great. Now all of you guys وكل we call it Eraser. Wonderful. Thank you. Thank you, Simsim. Now we're going to choose another thing. نحوس طاسة فيشت. This one. غراء. س l'anglais we call it glue. We call it Glue. You there over. Yeah. Glue stick. We glue stick. Great job. Thank you. Thank you. What's your name? What's your name? What's your name? اسمك؟ Yusuf. Yusuf. You did a great job. You said glue stick. Thank you. All of you now, glue stick. All of you? Glue stick. Great. Thank you. Another thing, another thing. We have this one. I'm going to choose another one, Yusuf. أتخير غير واحد آخر. تاقي تقشيش تاقي. ما انتي؟ اثنين. وش اسمك؟ اجي نفكر ميكرو. في كاس الميكرو. كي غتعزز ميكرو نت. Hop là. Voilà. ما كيس نقاري واي؟ قلم رصاص. قلم رصاص. س l'anglais ما كيس نقار؟ Pencil. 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 Great. Thank you. All of you now. We call it a Pencil. Thank you. Great job. Thank you. Another thing. Another thing. Wait a second. This. Yes. These we call it. Give him. تاقي حرشن حرشن ورشنا. Pens. Pen. We call it pen. Pen. جمع نسن pens. غيرك الحق صحت. صافي واي قرناس stylo. س l'anglais قرناس Pen. Pen. س l'anglais قرناس Pen. Great. Donc Mrs. Yes. Pencil. Yes. C'est le crayon. Yes. Pen, le stylo. Yes. هكا؟ صافي Donc le crayon. قلم الرصاص. إيه. Pencil. Yes. أقلام كيف قال؟ سيالة. Voilà سيالة. سيالة نكتب Pen. This. جمعين pens. هكا؟ سيالة نكتب this ذي الكراس س l'anglais نقراس notebook. Say it with me. Notebook. We call it Notebook. Notebook or copybook. Yes, notebook or copybook, we call it. Great, you chose to say copybook. Okay. Copybook. Okay. I think in school we learn it like this. Copybook. Copybook, yes. In school we say copybook, but we can say also notebook. Okay? تسمى يسعى سين يسمعون copybook وكف ال notebook. Yes. Soit notebook, soit copybook اكن تفهم كون غادي تولي ندوك خمس كوسات تمزق تحفظ ميذنا. Yes. Thank you, Filla. You're welcome. Another thing, maybe it's the last, maybe not. بقي لها نقالو. ألوان. ياي قرناس من الألوان صحيت. قرناس من الألوان س l'anglais قرناس. You over there? You over there. ادسكا يبعد. اخكن. Color. Color. Colored? No. We say colored pencils. Colored? Pencil. Say it again. Colored pencil. Wonderful. I love your energy. I love it so much. They are smart, Mrs. ياك؟ They are smart. Where do you come from? من سيتوسين؟ Ishmael. إيشمول. سي باثنت؟ سي باثنت. أكنتش سي باثنت. Okay. Another thing. This one. Wait a second. I'll open it. هترزمها. هترزمها. غير وين الخبر ما تقلها déjà. Wait. قرناس. مدواة. L'anglais قرناس. Compass. We call it Compass. Compass. النرسم ميس تدوير. النرسم ديس تدوير. من هي النرسم ديس تدوير؟ سمحي. معلش. النرسم دي أوراق بيضاء. سلونجلين قراسن. White papers. White paper. We call it White paper. Thank you. And we have another thing here. غير نغطاو فيشت. إذا Mrs أم compass. صح. Compass مدور. يا إما كيس نقار. أوراق ملونة. أوراق ملونة. سلونجلين قراسن. Colored papers. We call it Paper. colored Paper. papers. Say it again. Paper. Say it again. Paper. Great. Thank you. You're welcome. Another thing, maybe we have here, what we have here, this. لو. قرناس لوحة. قرناس لوحة. سلونجلين قرس. استنى, you have an answer هنا. راح. L'ardoise. L'ardoise, c'est le français. سلونجلين قرس white board. We say? طيب. No. We say white board. Say it again. Say it again. Whiteboard. Great. And we use, for the whiteboard, we use, what do we use, Simpson? Simpson? طيب غير ديال لسه. Simpson. عاودي. Give me. No, we don't use this. This is highlighter. No. نخمم شوية. We use, آه. no. Simpson, no. Yay! We use, yes, we call it in English we call it marker pen. In English we say, and I want to draw something for you, a heart for you with a marker pen. Heart for you. Thank you. Thank you. Thank you so much. إنو thank you, Mrs. Zineb. Thank you, my children. إمزيان تحبي حين لاباس. And I'm going to let you وهذا واسمه؟ Porte-clés. I'm going to let you with Filla right now. أفوسي Mrs. Zineb. إنو thank you thank you. Thank you, Mrs. Zineb. We see you next time إن شاء الله. هاك من ولي مازال يثوليني دي تدون ديما ذي هاشتاغ مزيانين وكتسمسيرين النظام قيمة ديالنا إمي أهلنا مازال غصفات ترى نوغال. عدي سريد أريف تشقف مزقوني أذقون ورش النار إمعزوزن تاجيني تشقف دي تمسلين غاف تيجرا ولا نغاف الثورة الجزائرية أثناء ذي غرون ورش النار ديما سي بلاطو أشتاق مزيان. فرنسا تعيش الأخبار، فرنسا تعيش الأخبار. ذي. نانا نانا أسا نقرا في الصورف حكانا بقيت في اللاسم كي هلام تعاشم زي في الصبرات دمام حكانا قيم تايسي ميراها ونتحكي غما مكزيك متسوفرا زي الثورث. أصون لي في اللقا مدني مجاهد تشزريك شماني لان باش ما يعاوني مجاهد ماني لان لاش نتشدا غري ذا لاش من بلا باش تدير ديران قري غير كذا لاش فحوس في مالك تاس نغرم نغرم ديما تاس نغرم لاش ذا شكا مع تقيم ذا قواد ذا قواد سي ذا قواد الترس ذما اسمع زبورشك خفن ملابس وربح ذا لي الاخر ذا لي الدنيا اش تدير ديران سمحي تشزريك شماني لان مدني مجاهد باش ما يعاوني قري غير وزريخش تشلاش غري لاش السلام عليكم. عليكم السلام ممي. ما تاكني يوغل ما فيه وسين دغر مغلالي جون فرنسا. نتاكني ري قق وزعنا بربوش اوكو وزعنا قق ذي دارتنا مكي هروبل. ما تمني غيمة ما تمني ني غانا نروح غير يسمع نعاونا غقومي ذا ما تمني غيمة. مامي كاش تجغ نشغري شطني تطرعي غير تطرعي غير ربي وضرعي غيرك اي تجد نشدي يسمعك. ما نسوسي ما نقيم لازم نعاون غيث ما باش انا تستقل الجزائر. روح عاونيهن وشي غير كنعرف الخير ان شاء الله. سمحي يا يما. سمحي غاك. أربغنينا. أربغنينا. كنا تدخل. يما ما تاش ميوغل كريت في الخلع ثب ما حس في الحيج تسرى. يا ربي سمعنا غسل الخير. امين. البارود يسيولا ها فرنسا تعيش الاخبار ها فرنسا تعيش الاخبار بنور فرقان رسلاها وبرعت يتريت لها وبرعت يتريت لها البارود أهلا ننا. لاباس بمي. سمينا الحيش هي كلامتيني غننا. يعني تبرك مي يخفاون فقرا سي كلش. يستشهد ممي. ربي يرحم الله أكبر. البارود هات يسيولا ها فرنسا أتو تنميرت مقران غتشقف ثاقي ومزقون صح سمسم ياك بلادنا عانات وناسنا عاناو وبكري. واش تقول انت على الثورة الجزائرية؟ قل لي واشارتنا غتشقف ثاقي ولا على المسرحية اللي شفناها. مسرحية كانت هايلة مسرحية والاطفال تاني عاشوا مع اجواء تاع الثورة. عاودوا رجعونا الايامات تاع الثورة وسنة ثورت الحمد لله. تعجبني يغلب عين عين مسرحيته بشكل بورخس الا زدير والسنين بات الحكاية تطورت ادريهن مع بابانسن مامانسن اسن سلمدن اسن حكان تطورت باش ولا اثنين اتحافظن في الجزائر في تمرتنا الجزائر. سيدتي الا قول هذا مزيان لنا اذزان فاشو اشي عدن غف تمرت الجزائر هذه السنين امزورين تمرتنا ايوا دوينا غاز ندير كنفوذ اذو غندير كازن تيلاوين وزكا هذا تشارنا لا غنسنس تموسني ودفغون c'est des personnes hautes de la société. هكا صح. قول لي انت واش من la partie اللي عجبتك كامل في المسرحية؟ في المسرحية واش اللي عجبك؟ اللي عجبتني هذيك la maman اللي كانت تفتل في الطعام. ومن بعد دخلوا عليها البنات، ومن بعد كي حطوا العلم تاع الجزائر على هذاك الشهيد. مي سرسنا كني العلام تمورتنا اي. ربطني يرحم كاع الشهداء ان شاء الله. دينيني نغينا عينيني عينيني لفرنسا. بصح وقيلها تزاد كيني شو هي عجبني، يعني يتقصد كي يولي بغي كي قد تسرق شطح ما كاين نغن، ما كاين نغن مجهدني، ما كاين نغن ميس تمغارتني ذا كيني. ومن بعد الصغارات تيغرات ميس تقولنا كان الخبر يموت ميس تيغراتي الشروع هكاكا. تزرامي ها يا راشي وإذا غادي تولينا كل وناكي، يعني مزي مقر العسلامة نغير تذولتنا غا إمي تزولت مزيانين معنا تزولت زمان تسولين تاك سوا شولين غادي توالين ديما غاف تلفزيون 94 الجزائر. انا عندي غير وسط المزيد كاين حمله غاسم تسميغ تيسدوين تسدى تمشطح اسمي سيليا تاكيني اداس اغديني انوا غرفة سكواشو دوسا انوا سوير دكواشو سقار وقت شنو يوفت تزليت في كوت كان تمزوخ يوفت ديدي سيليا. سيليا. أتمشي كيدا ميكرو يا سيليا يا غوري، ارواحي عندي، ارواحي نقعدو هنا. انت راكي شابه مازالش توقفي لا قاعد تبدو، اقعدي ماما. هلا لا سيليا. اهلا سيليا. بس هزل. شحال العمر من سيليا؟ شحال في عمرك؟ 7. 7. واش اسمها المدرسة تاعك؟ شهيد بوعلي عمار. اغرباز بوعلي عمار. سيليا واش راكي راح ديري لنا؟ واش راكي راح تقدمي لنا؟ سوس مامي. سوس مامي سلو تزديه. هيا راش كنت داك زغتي سيليا. هيا بسم الله سمسمية تقيم بغورية الدنيا اللي عندي شوية. voilà هكا سيليا أنا نسمعو فيك. سوس مامي بركة هي مطاون سوس مامي وديالي واس وديالي واس سوس مامي بركة هي مطاون سوس مامي وديالي واس وديالي واس اكرد مامي وكرد النوغيري بابا يموت تمزران تموت تمزران تموت هذيك قعمر مامي وذي قركس أزداوي غاسريث هذيك وذي سواخا أزداوي غاسريث وذي سواخا جوجا ممي جوج جوجا ممي جوج. حرش سيليا إنيد واش من النشاطات اللي تحبيهم كامل اللي ديروهم في الجمعية؟ واش تحبي كامل؟ قولي لي واش من النشاطات اللي تعجبكم كامل كي ديروهم في الجمعية؟ سيليا تحب تغني؟ ها؟ وفي المدرسة واش تحبوا ديروا؟ واش تحبي، واش النشاطات اللي تحبي كي ديروهم في المدرسة؟ دراسة. الدراسة تحبي الدراسة؟ واش من المادة اللي تحبيها؟ قولي لي. رياضيات. رياضيات. واو. ماني سدو سيليا؟ مساس. انيسي؟ مساس. مساس. واش راكي حابة تكوني كي تكوني كبيرة؟ كي تولي كبيرة؟ صحفي. صحفية. وتجي تخدمي معنا هنا؟ في اشتاقي مزيانه؟ سيليا شوفي مادام انت تحبي الرياضيات دوكا يجي عندنا واحد السيد نحبوه بزاف، هذا هو الشيخ بكاي. والشيخ بكاي واش يدير لنا؟ ياك سمسم الشيخ بكاي واش يدير لنا؟ يعلم لنا التكنولوجيا تاع الروبوت. لا لا يستلم هذا ذك حريش روبوت ماس بكاي قيمة ديبنا افو سياراش ادنو غالوكم احريش روبوت. شيخ بكاي الزول في الليل. الزول. ايش في الليل؟ لاباس الحمد لله. سلفا حدا مقاني الفكلتي اهتي لي ضينا ذاكيني ذاك بلاطو اشتاقي مزيانه. سلفا حدا مقاني كتولي ولا نكي مي اطاس تغاوسيويني دلم دغيا كان الساقيلي ذنا سمسم هذه المذوله انت تغاوسيوي ذي نبقاوننا اسوا بغيرك يا شيخ. ربما يحفظ. ان شاء الله لك انا زدان نرقب يقن الروبو جديد ان شاء الله نركب كاع مع بعض نرقب يقن ان شاء الله جديد اماشي نخدم قبل يد الروبو ان شاء الله نرقب يقن الروبو جديد. قالت لك معايا؟ OK c'est bon. صافي. سمسم. نعم. ترى ادنو غير كان شي طاح الفيل باش كني قد تفهمها، donc وكذا مسبكاي اشو نلمد déjà نلمد اشو مقام روبوت، ما معناه روبوت، ذا شو سونا مثل روبوت، منين جات كلمة روبوت تعلمناها مع الشيخ بكاي. اشو نرنا داغن نانا نحفظ امكان نركب روبو، امكان نكونيكتي ال système ديال la tablette، امكان نفكي les ordres الاوامر يا كيف ثورة ان نولي روبو جديد وغيحفظ الشيخ بكاي اش نخدم سيس اكتني نيد العلم هذوك الروبوتات المونتاج بولوسن جهدت شي طحنا خاطر. عارف شوية هذاك الروبو، ما اصدقائي ما يعرفوا يركبوا روبوت، عرفوا تركبوا روبوتات اما لا راح تتعلموا دوكا. قل لي برك سمسم لو كنت رحت تسقسيها ما تعرف تسقسيها سنتين ماذا قال سنين كثيرة les robots، خاطر الاولاد نكني دقو خمدي ثوذر في النغنيالس نستخدم les robots معنا في كل انت باللي les robots هكا تليفون ordinateur. روح سقسيهم تشوف. سقسيهم قولوا لي شكون يعرف كيفاش نخدموا الروبو. الروبو كاين كاع حاجة تاع روبوتات، كاين كيما تلعبوا في التليفون. قول لي تعرف تخدم روبو؟ تعرف تخدم روبو؟ ما تعرفش تخدم، وشكون يعرف يخدم؟ شكون يعرف يخدم؟ على بالي دوك راح نتعلموا مع صديقنا اللي راه هنا. شفتوا كيفاش راهو يدير، شفتوا كيفاش راهو يخدم؟ دوك نتبعوا دوك تولوا تعرفوا كيفاش نخدموا الروبو. انا نروح نسقسي البنات سمسم، انا نروح نسقسي البنات. ان شاء الله يكونوا ماشي شاطرات كيما هادو، مع كيما انايا شاطر. البنات قولوا لي، نقعد معاكم هنا، قولوا لي البنات تعرفوا روبوتات؟ عندكم روبوتات في الدار؟ عندكم؟ واش من روبو عندك؟ قولي لي كيفاش داير؟ شدي الميكرو. ايوا كيفاش الميكرو؟ كيفاش le robot؟ كيفاش داير؟ قوليها لي بالشاويه. اشنو روبو؟ اين يتكلم؟ الروبوت. نعم زريرة. شوفوا البنات ديروا في بالكم تليفون robot، la machine à laver robot، هادو كامل روبوتات. ما عندكم روبوتات في الدار؟ تلفزيون ثاني روبوت صح؟ تاكسي. تاكسي كروسه، تاكسي كروسه. بصح الموتور اللي كاين فيه روبوت. نغا الشيخ. ايه ال moteur la voiture يعتبر robot. robot. D'accord très bien. هاي ليك اشو النظام البنات؟ تابليت عندكم؟ تابليت هات لي تابليت. انا ما عنديش. صح. Lisseur، lisseur ثاني اللي تجبدوا بهم شعركم. Voilà plaque ثاني robot. Séchoir ثاني exactement exactement. قول لي راح نسقسي ولا يعرفوا شنو هو الروبوت؟ هما كانوا شاطرين البنات. هم شاطرين، هم يعرفوا الروبوت. Oui راح نشوفوا الاولاد وشنو هما الروبوت وشنو هما الروبوت. راح نشوفوا الا كنتم مع البنات تبعوا فيها وشنو هو الروبوت. ال frigidaire. Frigidaire. Voilà. طوموبيل. Voiture. خطا. تلفزيون. ولا tablette robot. La tablette robot. ايه. La tablette robot. La tablette ثاني روبو. الشيخ بكايا الساقين ماشي وين كان يقلن؟ ماشي وين يقلن داير؟ نغدي نمسيو هنايا. D'accord. هيا ولوا معايا مالا وغالو انتبهوا في داك فهم الزوق ولا تكونوا قلن دينا ذوك خام باش كنا تسلنا شاديني الشيخ بكاي. يعطيكم الصحة. أسو إن شاء الله لكانوا زين رقبي كان الروبو. قالت لك تسلم السيس، مسحوا تسين مسيس. لو تداون الروبويو ديما تسلم الزلازل. أحرس نتمرت الزلزال. قالت لك معايا الزلزال مارو ما نغنوشن تيمديني لانديسن تيغلب الزلازل. المدن التي تقع فيها الزلازل كثيرا. مثلا اليابان. مثلا عندنا مدينة اليابان. مدينة اليابان فيها كثير من الزلازل، ديس يغلب نيت الزلازل. بتتجان باش كتخدم انت دارينس، بتتجان واش يديروا باه يخدموا المنازل تاعهم. Est-ce que كل خطره يطلعوا دار راهم يبنيو كي يجي الزلزال تعاود طيح هذيك الدار. تريب. تما jamais يقعدوا في الدار. لا كيفاش؟ So من بتتجان خدم اني كن الروبو تجرب ندي الزار نوع عند سنت الدار تيخسن ادرك بان est-ce que تلزم التيجوري هذه الجمه الزلزال اتيكليتد نغلت تيكلي. بات الزلزالات التكلي نعاود نقل نخدم موديل. اسمع جنا يديروا روبو، يبنيو فوق هذاك الروبو. ايوا. ويشوفوا est-ce que ولا طاحت هذيك الدار ولا ما طاحش. ايوا طيح هذيك الدار ولا ما طيحش. كيما اني مارو شاد لا كنخدم يقل الروبو شاد parce que تولي مارو تامور تحرش، اتولا تامور تحرش كل تيتشلت انسر زي لا كنخدم منه لنوع عند الدار، كنخدم الدار تاموني اما تهدي قل باطيمه نخدم كت الدار تاموني اطلع إمارة نرقب كل سرا بات هاد الفرق جرس نخدم تختوني توز بسي طابزون تودو اتنجرب إمارة كل تيتشلت مع تامورت نبدا نسحر راس تامورت كل تيتشلت نرقب ماشي سن اغنتطف الوقت دزعلو قالت لك معايا يلا هنبدا مع بعض او اما شي جو تشلت قدعان شاد نخدم الروبون غندو لا غيرنا نخدم سيمارو البرمجة عند الاوامر الا نتني سيجو الروبون شاد كاع لا كنخدم تنتي باتا غندقي من مارو نخدم الاتصال غير الروبو لا تابليت قد غندقي مارو نشت الاتصال جار الالينا الروبون مع لا تابليت اللي كانوديس البرمجة عندنا نجي مارو الاتصال. عندي سوف احسنت. C'est bon c'est bon يلا إمارة نبدا تتنسيات كاع مع بعض تلاحظ مداني bon تستوني باش كنديباني نبدا نسيجور شتاد لا كابديخت لا كان جو واحد اي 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 حبس نعاود zéro نبدا واحد شتدلتي لي تامر جرب العقل ومن بعد زوج السجل الخيوط انه كاين هذا اول وقيله قد Donc سمسم donc عاود فهمني parce que انت راك فهمت اكثر مني اليوم ساكن فهمت خير صافي باش كاين غتسي انت مرتني ما زمان فن فلاس نخاطي هاد سرسنا روبو هاد خدمنا روبو ايوا هاد فنون فلاس ايوا يحطوا فوق الدار وبعد يسيو المراحل تاع الزلزال القاعة ما تحرك مليح نخاطي ياك اي والله تبدا تحرك بالعقل وبعد تزيد غير بشوية ونشوفوا est-ce que الدار تطيح ولا ما تطيحش. دراري سمعتوا déjà بالزلازل، تعرفوا الزلازل؟ سمعتوا بالزلازل الكبيرة؟ وقريتوها في وين قريتوها؟ واش من مادة قريتوها؟ كيفاش؟ اجتماعيات. اجتماعيات والزلزال، يعطوا لي شوية معلومات على الزلزال. كيفاش؟ عطوا له الميكرو، عطوا له الميكرو. عطوا له الميكرو. هاك الميكرو. هو ظاهرة طبيعية تحدث فجأة. وتتمثل في ماذا؟ تتمثل في جرحى مفقودين، في حركة الطبقات التكتونيكية للقشرة الأرضية. هكا شيخ سوا سوا. قد c'est bon؟ C'est bon. المرة دي غاوس ربي كاع. شاد نعاود نسيزور. تلاحظ مداني شات تبدا واحد مثل قوة الزلزال واحد شات جات ثلاثة تحرش تمر مثل قوة زوج تبدا مارو جور ترني شتا ثلاثة تلاحظ تمر داني ثلاث معالات شتا أربعة أنسحبس باين يتسمى داني من شي تحبس سيتاود رقم أربعة سيتاود قوة الزلزال أربعة توضا أين تدارتني توضا داكور. إمارة نعاود كيف كيف أم بصح أنبدل تدرت أنشت مثلا النوع c'est-à-dire كيقولني باش كننظر اشو ال type نبني غير نبنو قد كان النوع انت درت ان نبنى القوة الزلزال تسند مثلا بطل اليابان ديما غير قوة الزلزال 6 يتسمى وتلزمنا الخدمة النوع انت درت هامي وتلزمنا الخدمة النوع انت درت اخشوني الطود رقم 4 الطوضه الطوضه القوة الزلزال 4 الطوضه تدرت يتسمى وتلزمنا نخدم النوع انت درت اما رشاد لا كنجرب النوع فايتسن نعاود الحساب سيت مزوارت شاد واحد اتي القوة طابزانت اتي القوة زوج اتي القوة ثلاثة شاد تبدا جور ترني مارو تامور تحرش كنتي ترني بسيبسيت تغاروزر شاد 4 5 شاد 5 والطودي أس نكمل لوزار. شات 6 واخا ما كي صحة. 7 شاتوني تصح نوع انت دارتي صح. 8 8 كي وصلت على طاولة القوة الزلزال 8 تدرتو النوع انت درت اغنتوضا. مرة نعاود نجرب النوع نجارو في 3. bon نعاودو c'est 0. انا بدات شاد 1 2 هاكو تشوفوا 3. دوك يبدا غير يزيد. دوك تجي شوية بشوية. 4 5 6 7 8 8 صحة. Oui 8 9 9. هذه حتى كي وصلت رقم 9. تما الذي عاد قوة الزلزال تساوي 9 تدارتو الطوضة. ما نعاود تفكر معايا تدارتو بالمطوضة رقم 9. رقم 9 توني بالمطوضة رقم 8. 8 رقم 8 تدارتو من بلا الطوضة. صحيت تعزز. صح. توني رقم 4. يتسمى مانش النوع على حسابي مرة نرقب القوة الزلزال لنا انسن مانش تدرتي لنا نجم نخدم السيس. هذه القوة الزلزال لنا غير تعالى ديما تزعلك تغلب لازم نزوا للنوعود النوع. بات الفرق جاراسن تلاحظ متوني طاج درارت بصح غير القاعدة تس تزعلك. سوا من تعادة تطفي مانس. مسح بارابوريتوني مقارنة بهذا الشكل توس طاج درارت مسح القاعدة تسد طابزان. سوا من تعادة تطفي الساعة. بصح توني القاعدة طابزانت بصح لاش غير سطول. توس طابزان تودو. سوا من تعادة تطف وجرن توني. يعني نكراريش بدا بيان تفوت فنوض البنية كوكا مشطحون إيجاد المرتي كيا الشيخ قد ان شاء الله مازال تعاد في ثلاث ذوالين دي تدون ديما ذيك حريش نروبوت ايوا كان ادنيسين ودنا نوثي مسنوين نظن ارثو هذا الشيخ ملكون وقم تديرنا امي اهلنا مازال دوين اذي كمل نعدي غا السريد غا اليوث تزلاثين هاد نغال داغ نرشنا وكذا لا كورال تسدوين نعطي مشطح اديوسانا ساكيني غورنا تزليت ممي سوسم. سوس مسوس معلمة مية سوس مسوس معلمة مية سوس مسوس معلمة مية إيواني قاعلة وذوق الشعبية إيواني قاعلة وذوق الشعبية وبابك يروح ينتع الغوابية وبابك يروح ينتع الغوابية سوس مسوس معلمة عمية سوس مسوس معلمة عمية سوس مسوس معلمة عمية يواني قاعلة وذوق الشعبية يواني قاعلة وذوق الشعبية وبابك يروح ينتع الغوابية وبابك يروح ينتع الغوابية يواني قاعلة وذابر باشا يواني قاعلة وذابر باشا يواني قاعلة وذابر باشا وبابك يروح ينتع العراشة وبابك يروح ينتع العراشة سوس مسوس معلمة عمية سوس مسوس معلمة عمية سوس مسوس معلمة عمية يواني قاعلة وذوق الشعبية يواني قاعلة وذوق الشعبية يواني قاعلة روح ينتع الغوابية وبابك يروح ينتع الغوابية يواني قاعلة وذا بركانة يواني قاعلة وذا بركانة يواني قاعلة وذا بركانة وبابك يروح. ذبانا وباباك يروح ذبانا سوس سوس معلماني سوس سوس معلماني سوس سوس معلماني هواني قاعدة بذوق الشعبية هواني قاعدة بذوق الشعبية وباباك يروح ينتع الغوابية وباباك يروح ينتع الغوابية هواني قاعدة وضع مرقومة هواني قاعدة وضع مرقومة هواني قاعدة وضع مرقومة وباباك يروح ذا مغبونة وباباك يروح ذا مغبونة سوس سوس معلمانية سوس سوس معلمانية سوس سوس معلمانية إيواني قاعدة وذوق الشعبية إيواني قاعدة وذوق الشعبية وباباك يروح ينتع الغوابية وباباك يروح ينتع الغوابية وسوس مسوس معلمة أمنية سوس مسوس معلمة أمنية إيواني قاعدة وذوق الشعبية إيواني قاعدة وذوق الشعبية وباباك يروح ينتع الغوابية وباباك يروح ينتع الغوابية. تنميرت مقرن إثسدوين تمشطحين إغديوسان سي الولاية انبتنا مازال هي لنا أذي كمل ثورة أنعدي أريون وحريش وقيتي كلتا مزوث ريريدنا ذي نبقيا ذي تذويلين ون أشتاق مزيانن سيمسيم رانا رايحين نرحبو بضيف واحد آخر دوكا. قل لي أنت مهرج مع من داي تخدموا هيدا أنتم المهرجين؟ نعم؟ magicien ألعاب الخفة. magicien ألعاب الخفة. إيه les enfants أفوس دحميان إي زيزو أنجل. أزول فلاك زيزو. أزول فلاك. مرحبا يسك غرنا. لاباس. الله يسلمك. أزول فلاوان. أزول. Ça va؟ Bien. Oh زيزو ça va؟ الحمد لله يكتشيني. الحمد لله. هيا bien. Alors les enfants تحملون la magie؟ أكو تحملون la magie؟ Oui. تحبون ألعاب الخفة؟ نعم. هل نبدأ بالعرض؟ نعم. لا أسمعكم. نعم. أريد الحماس، حماس. أيوة. أيوة. لا لا. Bon، شو هذا؟ وشو هذا خيط؟ لا. خيط. هيا حسبوا كامل معايا حتى ثلاثة، d'accord؟ واحد، زوج، ثلاثة. طاطا حسبي معانا حتى ثلاثة. أنا تاجي نحن نقعد مع الدراري ونحسب. زوج، ثلاثة. واو oh là là la baguette la baguette magique أعطيها. Oh là là. برافو. توجع سمسم توجع؟ لا ما توجعش. هاي صح كبيرة. كبيرة كبيرة. سمسم. Oui. عندك قفاز؟ ما عنديش. ما عندكش. نجيب لك قفاز. أعطيني قفاز. Oh là là. حكم هذا. أيوه. ارميه للسما. قرف. ما يطيرش. هيا بالك كده. Voilà. واو. Voilà. نقعد قدامك انا. اروح. Oh là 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 là. Oh. Waouh! Ah là là, bravo Zizou. Alors سمسم. Oui. سكر دا قشيش كتسكر تا قشيش. هيا d'accord. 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 هيا. خيرت. خيرت. نخير طفله. خلي خيري مش عارفه شنو نخيرها. روحي فيها روحي. اه d'accord. اه لا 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 لا. تصفيق على طفله، تصفيق عليها. ايوا تمداقي. داداش داداش. وزيزو لنا تصفيقات قشيش. حفظ. انا تصفيق قشيش. Voilà. اشو la couleur سي هذايا؟ شو la واش couleur؟ هذا اللون؟ ما هذا اللون؟ اصفر. Voilà. كم الاصفر انت. ما هو هذا اللون؟ شو la couleur؟ احمر. ايوه. وهذا اللون؟ ازرق. اعملوا كما اعمل، خمسكم كخمه، d'accord؟ Voilà، ديروا كما يدير هو. ربطوا ربطه. Voilà. ربطوا ربطه، voilà. ما تربطش روحك، اي صح. Voilà. اي والله ربطوا. زيد ربط. زيد. لا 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 لا. عاود هكذا، عاود هكذا، عاود ربط. شاطرة. عاود ربط، شوف. عاود. شاطرة. ربط. Voilà، شاطرة، تصفيق عليها. ربط هكذا. Voilà. زيدين زيد ربط Deuxième. واحدة أخرى. Voilà. Voilà. Très bien، تصفيق عليه. Alors عندي هنا اللون ازرق وهنا لون احمر. Hop، دير ديري. هوبا. Oh là là. لا لا لا. مش bien. معليش. نعاودوا لها bien. شوفوا OK. ربطت مليح. اصبر تشوف، زيرها مليح. Voilà، très bien. Voilà، واش عندي هنا؟ ازرق وهنا احمر. Voilà. واو. برافو. زيد اعطيني الاصفر. راح نشوفوا. Voilà. Voilà لا. برافو. Bravo bravo bravo. هيا اجبد اجبد. جبد مليح. Oh là là. خليه. ارواح منا. Voilà. اه لا لا لا. برافو. برافو زيزو، bravo. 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 Les enfants، merci. Merci les enfants. هاي نعاودو نقعدو بلايصنا. قعدوا في بلايصكم. Voilà. زيزو هذا ما كان. نزيد لكم. زيدنا شوية. زيدي وحده. نزيدكم واحدة. زوج. جا. خلاص. راح. زيزو. زيدوا ابش. على بالك واش نديرو؟ نخليك انا تكمل مع الدراري هكا نكينيا او ندينيا سوكيد نقدر ثقرة تذويلتنا ثنميرت مقرن ميمي تقميدنا الا وانا كينيا السلامة ديما غختكم تاغونيت اد نكتم سخا من وين تعاد نغيض وان شاء الله ذي تذويلين ايدي.